دونك اول حاجه اللي خاصنا نديرو باش ندوزو لا كوموند ديالنا كنتكونيكطو في لو سيت www.foreverliving.fr. من بعد منها كنجيو لهنا كندخلو لانترفاس ماي فوريفر كنبركو على هاد ليكون هادي. اون فوا كنبركو عليها كتوجهنا نيشان لهاد لاباج هادي. اون فوا في هاد لاباج كيخصنا ندخلو النيميرو اف بي او ديالنا والمود باس. دونك في حاله ما عنديش المود باس ديالي ولا ما عقلتش عليه كنقدر نجي لهنا نبرك على جي اوبليي مون مود باس وكيتصيفط ليا اوتوماتيكمون في لابواط ميل ديالي. ولا في حاله واحده اخرى كتصيفطوا لينا ايميل في لادريس flp.maroc@foreverliving.fr مع النيميرو اف بي او ديالكم وكنصيفطوه لكم. دونك من بعد منها اون فوا كنتكونيكطاو في الانترفاس كنجيو لهنا مي كوموند كنبركو عليها وكنختاروا بوتيك اون لين. اون فوا كنختاروا بوتيك اون لين كنتوجهوا لهاد الصفحه هادي اللي كتكون عندنا فيها لا بوتيك اون لين. دونك ملي كنتكونيكطاو هنا كنجيو كندخلوا لي ريفيرونس ديال لي برودوي اللي بغينا وكنديروا لهم اجوتي. من بعد منها اون فوا كناجوتيو لي برودوي اللي بغينا كنتاكدوا من لي سي سي ديالنا ومن لو مونطون ديال لا كوموند ديالنا. اون فوا كنتاكدوا كنديروا تيرميني ما كوموند. موراها كدوزنا لهاد المرحله هادي. دونك خاصنا نتاكدوا اننا دايرين اون كوموند ديال مينيموم 500 درهم حيت قل منها ما كتقدرش تدوز في لا بوتيك. وكيخصنا نتاكدوا نشوفوا واش بغينا سوا نسوبريميو سوا نخليو هاد لو دون سوليداريتي اللي دارتو الشركه باش كنعاونوا الصندوق الدولي ديال الصندوق الدولي اللي دارتو الدوله باش نتجاوز هاد المرحله ديال لا كريز سانيتير اللي كاينه ديال كوفيد 19. دونك سوا كتخليوه سوا كتبركوه هنا على هاد لابوبيل باش كتحيدوه. اون فوا كتفيريفيو هادشي كامل كتبركوه هنا على تيرميني ما كوموند. من بعد منها كيعطوكم لي 3 مود de livraison اللي كاينين. دونك سوا livraison في point relais, livraison à domicile ou la retrait en magasin forever. دونك كتختاروا لو مود ديال لا livraison اللي بغيتو وكديروا valider. دونك من بعد منها كيخرج لكم الاختيار ديال الطلب ديال كيفيه هادي تاديو الطلبيه ديالكم واش بغيتو تخلصوها باغ كارت بانكير ولا بغيتو تخلصوها في بريد كاش. دونك الا اختاريتو البريد كاش كتجيو لهنا كتبركوا على بايمون باغ بريد كاش كديروا فاليدي ما كوموند. داك الساعات كتمشيو لاجونس البريد كاش اللي قريبه لكم وكتخلصوا لا كوموند ديالكم كتعطيوهم غير نيميرو اف بي او. مي بيان سور خاصكم تمشيو في واحد الظرف ديال 72 ساعه سينون لا كوموند من بعد كتانولا. دونك اون فوا كتخلصوا لا كوموند عاد ديك الساعات كديكلونشا عند فوريفر باش كيديروا لها ليفريزون. سينون لا اختاريتو البايمون باغ لا كارت بانكير كديروا حتى هنايا باي ما كوموند كتخرجوا في هاد لاباج هادي كتعاود تبركوا على باي ما كوموند باش كتكونفيرميو انكم افيكتيفمون بغيتو ديروا البايمون ديال لا كوموند ديالكم. من بعد منها كتخرجوا كتريديريجيو في هاد لاباج هادي. دونك كيخصكم تعمروا النيميرو ديال لا كارت بانكير ديالكم في هاد البلاصه لا دات ديكسبيراسيون التاريخ ديال لا كارت ديالكم وقتاش هادي تقاضى ولي 3 شيفر اللي كيكونوا في اللور ديال لا كارت ديالكم كيخصكم تدخلوهم واحد اللي كيكون في اللور ديال لا كارت ديالكم واحد الرقم طويل كتدخلوا لي ثلاث الارقام الاخرى. بعد منها كديروا فاليدي لو بايمون هنايا. اون فوا كديروا فاليدي لو بايمون كتخرجوا في هاد لاباج هادي اللي كتاكtualiza وكتخرج لكم على حساب ديال البنكه ديالكم ان نيميرو اللي كيوصلكم باغ اس ام اس باش كتفاليديو لاشا ديالكم. دونك هكا كتكونوا دوزتوا لا كوموند ديالكم. دونك من بعد بغيتو ديروا لو سويفي لا كوموند ديالكم كتمشيو عاوتاني هنايا لانترفاس ماي فوريفر كتجي لهنا كوموند. مي هاد المره فعاود ما تبرك على بوتيك اون لين كتبرك على مون سويفي دو كوموند. اون فوا كتبرك عليه كيكون عندك هنايا لي كوموند دي دوزتي كاملين كتقدر هنا كتجي تختار فواغ لو سويفي ديال لا كوموند ديالي. اون فوا كتبرك عليها كيكونوا عندك جميع المعلومات فين هي لا كوموند ديالك واش خرجات فين قربت توصل كتقدر تتبعها حتى كتوصل عندك. دونك كنتمنى تكونوا استفدتوا معايا في هاد لا فيديو هادي. ولا احتاجيتوا اي معلومه اضافيه تقدروا تتصلوا بنا في 05 37 66 30 02 ولا 03 ولا تقدروا تصيفطوا لنا ايميل في لادريس ديال support flp.maroc@foreverliving.fr. شفتوا معنا طرق مختلفه باش دوزوا لي كوموند ديالكم. انا الان في لو كول سنتر فوريفر ليفين برودكت ماروك بحيث كيتلقى فريق كامل المكالمات ديالكم كيقوم بطلب المنتوجات من اجلكم. في المرحله الثانيه كتقوم شركه امانه مسؤوليه لضمان توصيل طلبياتكم حتى المنازل ديالكم وفين ما كنتم.
من ناحية أخرى كتوفر لكم الشركة العديد من أدوات التكوين والتواصل مجانا. هذه الأدوات هذه كتساعدكم في تسيير المقاولة ديالكم عن طريق تتبعكم الأخبار والمستجدات المتعلقة بها. أنا حاليا متواجدة في لو سيرفيس كومونيكاسيون معايا زميلة ديالي مروة مولين المسؤولة عن التسويق الرقمي. إذا مروة مرحبا بك معنا اليوم. واش تقدري عافاك تكلمي لنا على الوسائل والأدوات اللي كيوفرها لو سيرفيس كومونيكاسيون للموزعين ديالنا؟ شكرا مليك.